تموا يقولوا ابو قاعد حياكم الله على مقابله الحال. الله يبارك فيه. من هالخساره والتحفوا عليه. نعم ابو قايد رفيقنا عويض القرشي، الله يجود عليه ويكثر خيره. روح روح. نايف خلي امس يمكن وطانا معك اذني بالحيه، يمكن اخطانا عليك. تغدي يا ملعون. ها لا لا ما من هذا غدر رجال. عساك الزفر ورا ما تحطوا لي طلي. هذا الطلي حاطين هيك عشانه. لا هذا غدر رجال ما غدر. انا وامر عليه يذبح. هذا من العشبه انت وتقول هذا غدر نايف. هذا ما يطعم، هذا ما يطعم الدرله. الدرله بس. يا ولد تاكل ولا لا؟ تاكل ولا لا؟ لا ماني باكل. راح اكل من الجبت هذاك. والله ما تقعد. ما تبشحم. طار خلاص يا نايف اظهر اظهر اظهر. خل المبطحات اللي تدورها. اظهر اظهر اظهر.